السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. انت فاكر ان محمد صلاح فرحان بصعود مصر؟ مش اكتر واحد. طب روي فيتوريا؟ مش اكتر واحد. طب مين اكتر واحد يا كابتن؟ شعب الجزائر والمغزى في بطن الشارع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا message للمصاروة برك اللي يقولوا باللي الجزائر ما تحبش مصر. شوف لنا الشارع هو اللي يهضر، الشعب يسبورتي في مصر بالقلب والرب. عند 9:30 10 تقريبا، الوقت 10 في الجزائر في la Grande Poste. فهمتوا خاوتي؟ هذا dédicace لخاوتنا الجزائريين و dédicace للمصاروة وتحية ليهم. ولعبوا ربي يبارك، داروا bon match، داروا partie مليحة، وان شاء الله باذن الله حنا نتكاليفاو باذن الله الليلة، باذن الله باذن الله نتكاليفاو. خاطر ماكشي عندنا اللي يستشفى فينا خوتي، والله نجيبها لكم من الاخر. حنا عندنا اللي يستشفى فينا جارة السوء هذه. اتفرج خوتي، شوف الشعب الجزائري كيف عبر عن فرحته على من اجل المنتخب المصري. شاهد معنا هذا الفيديو ولا تنسوا دعم القناة فضلا وليس امرا. تابعوا معنا هذا الفيديو. ضعيتو عودة عودة عودة. هيا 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 بربي ان شاء الله. هيا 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 هيا. شتو يا المغاربة الجزائريين، الرجال يسبورتيو الرجال، فهمتو يا المغاربة؟ المهم ما كان لا تزيدو تهضروا علينا parce que حنا بعاد عليكم، هاربين بزاف بزاف والله. مانا كيف كيف حنا وانتوما ماناش كيف كيف، هاربين عليكم في كلش. المهم تحيا الشعب الجزائري وتحيا بلادنا وتحيا الشعب المصري اللي تأهل، وان شاء الله نتأهلوا حتى هنا الليلة بإذن الله. ادعيوا برك خوتي وتفاعلوا الخير. سلام.